ويلكم باك تو ماي شانل، واهلا وسهلا فيكم اذا انتم جداد معنا. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لليوتيوب شانل عشان توصلكم كل الفيديوهات الجديده وتستفيدوا من كل شيء جديد. موضوعنا اليوم food allergy versus food intolerance. ايش هو تحسس الاكل مقارنه بشو عدم تحمل جسمنا للاكل. كتير بسمع وكتير بيجينا كومنتس انه في عندي نفخه، في عندي وجع بالبطن، في عندي حساسيه طالع على جسمي، في عندي كتير غازات، في عندي وجع راس، في عندي تعبان. كل هذه الاثار الجانبيه او العوارض اللي احنا ممكن نعيشها يوميا كتير لازم نرجع ممكن يكون سببها الرئيسي هو الاكل. فلما احنا نحسن علاقتنا بالاكل تستغربوا قديش رح يكون كتير في عندكم اثار جانبيه على حياتكم. وثلاث ارباع هاي العوارض اذا مش اغلبها رح تختفي فقط من مجرد انكم تعرفوا بالضبط ايش الاكل اللي عم تاكلوه، ايش الاكل اللي ممكن عم تتحسسوا منه، او ايش الاكل اللي جسمكم ما عم بيقدر يتحمله. اول شيء هو الفود الرجي. ايش هي الفود الرجي؟ الفود الرجي هي تحسس حساسيه الاكل، هي لما جسمنا المناعي يتعرف على البروتين اللي احنا اكلناه من مصادر معينه من الاكل كجسم غريب، فبفرز مضاد حيوي اسمه immunoglobulin. هذا بفرزه الجهاز المناعي لانه بفكر انه الاكل اللي احنا اكلناه هو خطر على جسمنا، وبعطينا شيء اسمه immunal response، بيعطينا تفاعلات واثار بجسمنا. ايش هاي؟ ممكن تكون راش طلعت على جسمنا، ممكن تكون اكزيما، ممكن تحسوا حالكم انكم كثير تعبانين، ممكن يصير في عندنا وجع بالبطن، وجع بالامعاء، ممكن يكون يصير في عندنا لعي كثير، او عندنا مراجعه، او بصير عندنا اسهال. كثير عوارض مختلفه هي اثار جانبيه لجهاز المناعي عشان يحمينا من هذا العنصر الغريب اللي هو فكره حيكون يشكل تهديد على حياتنا. ايش هم الاغذيه اللي ممكن احنا تسبب لنا فود الرجي، حساسيه الاكل؟ كثير من انواع الاغذيه احنا بنتناولها كل يوم نستغرب انه ممكن تعمل لنا كثير حساسيه واحنا ما بنكون عارفين عنها. اول وحده الحليب. الحليب مش السكر الموجود بالحليب، مش اللاكتوز الموجود بالحليب، ولكن البروتين الموجود بالحليب. كثير من الاشخاص عندهم حساسيه منهم. البروتين الموجود بالحليب كردة فعل اجسامنا لعدم تحمله او تحسس منه بعطينا اثار جانبيه، فبنحس حالنا انتفخنا او مغص كثير او عندنا اوجاع كثير. وفي بعض انواع الاكل هلا حذكرها كمان بتعمل لنا اثار جانبيه ثانيه، يعني مثلا في اشخاص بكون عندهم تحسس من الباذنجان او انواع معينه من المكسرات او الفستق او الجوز او حتى اللوز او الفلفل. هذه كلها بتشكل نوع من انواع الحساسيه بحسوها في باطن الحلق او حتى على اللسان او بنتفخ وجههم او بنتفخوا شفايفهم. كل هاي الاشياء اسمها immunal response لانه جسمنا عنده تحسس من البروتينات الموجوده في هذه الاغذيه. فمن اكثر الاغذيه اللي بتشكل لبعض الاشخاص immunal response بتشكل لهم حساسيه اللي هي الصويا، البروتين الموجود بالقمح، الحليب، البيض، بعض انواع الخضروات مثل الباذنجان والفليفله، وفي عندنا كمان بعض انواع المكسرات مثل الجوز واللوز، والشلفش او الاسماك القشريه مثل اللوبستر والشريمبس. النقطة الثانية اللي هي فود انتولرنس، واغلبية الاشخاص الاثار الجانبية اللي بيعانوا منها هي نتيجة عدم تحمل جسمهم للاكل وليس ريسبونس لجهاز المناعي تبعهم ومش حساسية للاكل. لو انه الفود انتولرنس او عدم تحمل جسمنا للاكل ما بعطينا وما بشكل خطر على اجسامنا، ولكن ممكن يعطينا كمان اثار جانبيه مثل الانتفاخ، بصير لنا اكزيما، بصير عندنا شقيقه، وجع راس، وجع بالمفاصل. هذه اثار جانبيه لازم كثير ندير بالنا منها. اما بالنسبه للاغذيه اللي ممكن تعمل لنا فود انتولرنس، اول شيء الحليب، مش بروتين الحليب ولكن سكر الحليب اللي هو natural occurring sugar، السكر الموجود طبيعيا بالحليب اللي هو اللاكتوز. اللاكتوز اغلبيه اجسامنا ما في عندها انزيم اللاكتيز. اللاكتيز هو انزيم بروح بفتت وبكسر اللاكتوز عشان يقدر جسمنا يهضمه ويمتصه بطريقه سهله وبطريقه سلسه. اغلبيه الاجسام ما عندها هذا الانزيم، فبصير اللاكتوز بتجمع باجسامنا، ممكن كثير يؤدي انه هو يروح يتخزن كدهون وبيعمل لنا كمان اضطرابات معويه وغازات ونفخه، ممكن بعض الاشخاص يسبب لهم كمان اسهال. الفود انتولرنس الثاني او ايش الاغذيه الثانيه ممكن احنا كمان نتاثر علينا هو الجلوتين. الجلوتين هو عباره عن بروتين موجود بالقمح وموجود كمان بالشعير. كثير من بعض الاشخاص بتحسسوا منه ما عندهم الانزيمات الكافيه عشان تقدر تكسر ولا تهضم ولا تمتص الجلوتين، فبننصحهم انه هم يلجؤوا للجلوتين فري برودكتس، اي اغذيه ما فيها جلوتين، مثلا البطاطا ما فيها، الرز ما فيه، الكينوا، الباستا او الخبز اذا كانوا جلوتين فري بنقدر نستعملهم. هدول من بعض انواع او مصادر الغذائيه اللي ما فيها جلوتين اللي ممكن تخفف من الاعراض الجانبيه تبعت انتفاخ الجلوتين. من الاغذيه الثانيه ممكن تسبب لنا فود انتولرنس او عدم تحمل الاكل، في بعض الاشخاص كثير بتحسسوا من البيض.
في ناس كتير بتحسسوا من انواع معينه من الخضار. فاحنا كيف ممكن نميز بين الفود الرجي، هل احنا عندنا حساسيه من الاكل او عندنا عدم تقبل الاكل؟ اذا الشخص راح عند الدكتور وعنده عوارض مخربشه، هو مو عارف حاله هل انا متحسس ولا انا عندي عدم تحمل، في عندنا تست معينه بتتسوى. بالنسبه للفود الرجي بتسوى فحص دم عشان نقدر نفحص بالضبط الاميونوجلوبولين انتي بوديز، هدول المضادات الاجسام الحيويه تنفحص بالدم لكل نوع غذاء معين. وفي شيء ثاني اسمه فود بريك تيست. الفود بريك تيست هو برضه معروف كتير، عباره عن ابر صغيرة بنحقن فيها بشكل سطحي من المادة المشكوك ممكن يكون في عنا حساسية منها. إذا انتفخت هذه المنطقة بتكون ممكن يكون عنا حساسية من هاي الفود ايتم اللي احنا ممكن يكون الدكتور شاكك فيه. إيش اللي بتحكي عنه كتير مهم اللي هو البلاد تيست عشان نفحص الاميونوجلوبولين انتي بوديز، والفود بريك تيست هدول مش دقيقين 100%. فالدكتور بيرجع للفاميلي هيستوري، بيرجع لتاريخ العائلة ولكل الأعراض الشخص عم بيعاني منها يوميا عشان يقدر يعطينا التشخيص الصح وبنفس الوقت يجي يعطينا العلاج الملائم. اما بالنسبه للفود انتولرنس، لو عدم تحمل جسمنا ببعض انواع الاغذيه، كيف ممكن احنا نفحصه ونعرف اذا عندنا مشكله فيه؟ الطريقه الوحيده اللي هي فود اليمينيشن، اللي هو منزيل هذا النوع الغذاء اللي احنا شاكين فيه من اكلنا من لمده 14 ل 21 يوم. بعديها بنصير gradually تدريجيا بندخل فود ايتم ات تايم. يعني انا مثلا حشاكك بالبيض وبالحليب وبالجلوتين وبكذا نوع خضره، بقيمهم كلياتهم لمده 14 ل 21 يوم. بعدين تدريجيا بدخل 1 ايتم ات تايم عشان اعرف واكتشف بالضبط انو نوع من انواع الاكل اللي ممكن عم يشكل لي هاي الحساسيه. واللي بيساعدكم كثير بالنسبه للفود انتولرنس انه تعملوا الجينيتك تيستينج. الجينيتك تيستينج بعطيكم فعلا النتيجه ولا قابليتكم الجينيه، عندكم تحسس من اكل معين ومن الجلوتين ومن اللاكتوز بعطيكم اياها جينيا، وهيك ما بتضطروا تعملوا فود اليمينيشن من اوليتها. بعطيكم ايش الفحص، ايش النتيجه اللي انتم خلقتوا عليها، وما في داعي هيك تحتاروا بعديها، بتعملوها فقط مره بالحياه من غير ما ندخل بموضوع الاليمينيشن. الجينيتك تيستينج رولز اوت everything وبعطيكم بالضبط الحل المثالي لموضوع الفود انتولرنس او الفود سنسيتيفيتي من غير ما توصلوا لمراحل اكثر ممكن اثار جانبيه تاثر على حياتكم اكثر. واللي حابب يعرف اكثر عن الجينيتك تيستينج واللي حابب يسويه بنسويه عندنا بالسنتر كواليتي اوف لايف، رح نحط كل التفاصيل بالدسكربشن تبع هذا الفيديو. ايش بالنسبه للبدائل للالرجنز او الاغذيه اللي احنا ممكن عم تعمل لنا تحسس او ممكن تعمل لنا حساسيه وعدم تقبل؟ اول بديل هو بدائل الحليب البقري، موجوده بكل مكان، صارت متوفره بكل السوبر ماركتس. ممكن نستخدم حليب جوز الهند، حليب اللوز، حليب الجوز او حليب الشوفان، متواجده صارت بكل مكان. البديل الثاني اللي هو بدائل الجلوتين، عشان احنا ما نستخدم الجلوتين، في صار موجود كثير جلوتين فري بريد او نستعيد عنه بالرز وبالبطاطا بالشوفان وبالكينوا، هذول كلهم بدائل صحيه ومناسبه لان عندهم تحسس من الجلوتين. البديل الثالث للمكسرات، الناس اللي عندهم كثير تحسس من انواع كثير من المكسرات، بزر عباد الشمس، بذور الشيا وبذر القرع، هدول كثير بشكلوا اقل مستويات من التحسس، فهدول كثير بدائل مناسبه للمكسرات وبتعطينا نفس الفوائد. بدائل البيض، الناس عندهم تحسس من البيض، الفلاك سيدز والشيا سيدز مناسبين كثير وبيعطونا نفس القيمه الغذائيه ونفس الفائده حتى لو استخدمناهم بالخبيز. بالنسبه لبدائل السمك والناس بتتحسس من السمك او السمك القشري، بدنا نستخدم البروتينات النباتيه مثل العدس، مثل البقوليات، مثل الحمص، هدول كثير بدائل مناسبه وبتعطينا بروتينات برضه قيمتها كثير عاليه. فهل انتم عم بتعانوا من هذه الاثار الجانبيه؟ هل انتم بتحسوا في عندكم مشاكل صحيه؟ اول شيء ممكن تفكروا فيه انكم تديروا بالكم وتشوفوا بالضبط ايش الاغذيه ممكن هي تضركم. رح تستغربوا انه ممكن تكون حياتكم الجديده والدايت اللي انتم عم بتمارسوه بطريقه كفؤه افضل لجسمكم ممكن تغيركم كل حياتكم للافضل. فهل ممكن تكون بعض الاغذيه هي السبب في معاناتكم؟ نعم ممكن كثير، فبدي تديروا بالكم بالضبط شو الاغذيه اللي ممكن عم بتشكل لكم هذه الاثار الجانبيه. شاركوني بالكومنتس ايش الاغذيه او شو هي بالضبط قصتكم مع الاكل واذا انتم واجهتوها بطرق معينه. وما تنسوا تعملوا سبسكرايب لليوتيوب شانل وتابعوني بالفيديو الجاي. سلام.